السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة آية. اليوم راح نقدم لكم وصفة رائعة وفيها نتيجة مبهرة، يعني وصفة ضد السعال، يعني مجربة وتأتي بنتيجة ما شاء الله. نعطيكم المقادير. عندنا الزنجبيل سكنجبير طري، زنجبيل طبيعي، ترحيه، يعني ترحيه بيان. عندنا سيترون، حبة كاملة تعصريها، وعندنا كاس تاع لاتاي عسل، على عندك العسل الحر ولا عندك العسل اللي يتباع في المحلات، وعندنا على راس المقرف صغيرة قرفة. نديرو كامل المقادير. راني نقولكم هذه الوصفة جربوها وراها تعطيكم نتيجة يعني مبهرة، راه ما تزيدوش قاع تشوفوا السعال، يعني عن تجربة مجرب ان شاء الله يجيب نتيجة ويشافي كل مريض ان شاء الله. نديروا العسل ونديروا القارص ونديروا القرفة، وهنا نديروا مغرف نتاع القهوة صغيرة، نديرو سكنجبير، نديرو غير وحده، ومن بعد نديرو المغرف الثانية. تخلطيه مليح وديريه على النار، ديريه على النار وتبداي تخلطي، تنقصيله النار واحد ل10 دقائق حتى تحسي هذاك الاخر. دركا تزيدي لها مغرف، على يعني عندنا 2 مغارف هنايا تاع سكنجبير مرحي. تخليها على النار واحد 20 دقيقة وانتي تخلطي فيها على نار هادية حتى تلقيها تحسيها عقدت، فوالا كيما راكي تشوفي. خليها تهفت شوية، تبرد شوية، طفي عليها النار. تجيبي بابي كويسون وديري عليه غير قطرات هكذا، يعني قيمة تاع حبة تاع بومبو تاع حلوة، يعني ما يهمش الشكل، المهم يهم المضمون اللي داخلها. يعني قلت لك ديريها وتشوفي ما شاء الله، يعني تعطي نتيجة مبهرة للسعال. هكذا ديريهم، كي تشوفيهم شوية بنشفوا ديريهم في الكونجيراتور. من الاحسن ديرهم في لاغلاس، كي ديرهم في لاغلاس جبديهم تلقيهم جامدين. منين تجبديهم رمديهم في السكر غلاس. ومن الافضل تكون عندك ان بواط، وهذيك لابواط ديري فيها بابي كويسون، وديري كل حبه حذا خوتها، ما ديريهمش فوق بعضهم البعض باش ما يلصقوش. ديري حبه حذا حبه هكذا، وديري اللي عليه ديري بابي كويسون. شوفي كيفاش تجي كيما لي بومبو. في الليل ننصحك في الليل كي قبل ما ترقدي تاكلي حبه، تمصيها ماشي هي تمصيها، راح تجيب لك نتيجة ما شاء الله. وإن شاء الله تعجبك هذه الوصفة وتجيك سهلة وراح تجربيها. ونقول لك ربي يجيب الشفاء إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في وصفة أخرى، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو. السلام عليكم.